السلام عليكم، مساكم بالخير. مرحبا بكم في قناتي لي ديليس دو بوتي. اليوم جيتكم بوصفة دي مينيارديس. لي مينيارديس تاعنا تاع اليوم هما عش اللوز. دونك نحتاجو هي وصفة سهلة ويعني بنينة بزاف. دونك نحتاجو 100 غرام 100 غرام تاع لي زاموند ايفيلي، شرائح اللوز هكذا 100 غرام. دو بريفيرونس البنات كي تشريو لي زامون ديفيلي شريوهم هكذا مجمولين، ما تشريوش هذوك اللي مدقدقين. 120 غرام دو سكر كروكون، راكم تلقاوه البنات في المحلات اللي يبيعوا الحوايج تاع لي غاتو مستلزمات الحلويات. 120 غرام سكر كروكون، اسمه سكر كروكون لا سكر فلورنتا. جوست عفوا جوست هكذا نخلطو برك. فوالا انا لي مينيارديس تاعي تاع اليوم راح نديرهم بزوج حشوات، نديرهم دو فارس ديفيرونت. فوالا هكذا جوست نخلطوهم مع بعضهم ونحطو. انا نحتاج هذا المول، ها الشكل تاع المول تاعي هكذا من هاهو كيفاش هكا بلاط من تحت، المول بلا من تحت. فوالا جوست ها كيفاش نبداو نخدمو. بسم الله. ها كيفاش نعمرو نديروهم هكذا بومبي. باسكو من بعد كي راح يطيب السكر هذاك راح يذوب راح حنا نزيدو نهبطوهم. انا مانيش راح نديرهم غاوسين بزاف، دونك ما نديرهمش بومبي بزاف. اذا حبيتوهم غاوسين بزاف دونك راح يديوكم لا فارس بزاف هكذا. دونك راح تبومبيوهم اكثر من هك. انايا ما نديرش اكثر من هكذا باسكو جو ني با فولو ندير لا فارس ما اكثر من اللي عندي. منديرهاش بومبي، نزيدو هكذا. فوالا هاهي كيفاه نكملوهم كامل. ما تخافوش، مام هذا السكر لي زاموند هادو اللي من بعد يبقاو هكذا على الاحراف، هادو لي شوت رايحين نستعملوهم نديروهم في لافارس، دونك ماهمش رايحين يضيعوا. نكمل انايا هكذا. فوالا نكمل انايا المول تاعي كامل ونرجع لكم. هاني درت لي مينيارديس تاعي حطيتهم في لو مول تاعي اون سيليكون هكذا. دوكا رايحه ندخلهم لو فور، نكون سخنتهم من قبل. راح نديرهم على 150 البنات، نحطهم في الطابق الثالث كي نحسبو في لا كويزينيير تاعنا لو فور تاعنا، نحسبوه من تحت الطابق الثالث هذاك هو اللي نحطو فيه. فوالا نحطوهم يطيبوا وشاك فور قداه يدي وقت. كيف تعرفوهم باللي طابوا؟ تلقاو السكر تاعكم يعود يغلي ويولي لا كولور، تولي لا كولور دوغي، لا كولور تاع اللوز وتاع السكر. في الوقت هذاك رايحين تنحيوهم، تلقاوهم من فوق حمارو، نحيوهم ونعطيكم واش نديرو. راني خرجت لي مينيارديس تاعي من لو فور. بسم الله. فوالا هاهم هكذا. دوكا هما سخان هكذا. وانا شوفوا واش راح نعمل لهم. بسم الله. تحكموا مغرفه تاع لوح ولا شيبا. انا عندي هذا المهراس هذا الرزامه هذه، دونك
رايحة نخدم بها، نخدم بهذه من تحت. بسم الله. نبداو هكذا. شوفوا كيفاش نديرو وما نهبطوش بزاف البنات باش الحشو ما يجيناش بزاف. فوالا لازم نديروه وهو سخون، سينو السكر تاعكم رايح يبس. واللي تحب دير لافارس بزاف سي كوم الفو، هذه كيما تحبوا. وتخليوه يبرد رايح يديركم، رايح يبس السكر وما تقدروش ديروا هاد لافارم. فوالا شوفوا هاد لاكولور، هذا هو البودوري اللي حبيناه. هادو بالزوائد ومن بعد نحيوهم البنات حتى يبردوا، نحيوهم باش نحبوا نحطوهم في لافارس تاعنا مع لو براليني ولا الحشو اختياري. فوالا انا نكملهم ونخليهم يبردوا ومن بعد نحيوهم. هاهم البنات كي درتهم. فوالا عفوا. دوكا راح نخليهم يبردوا ونعطيكم كيفاش نحيوهم. بعد ما بردوا لي مينيورديس تاعنا، فوالا هاهم. دوكا نفا ديمولي. دوكا راح نحيوهم من المول هكذا، ما تخافوش. مام هادو الزوائد باش يجمع، هادو نقدروا نحيوهم هكذا جوست هكذا اللي خارجين على برا بك باش تجي لافورم باهيه. فوالا هذا هو. هذا هو الشكل تاعنا. هادو قلت لكم نحتاجوهم بعدا، نحتاجوهم في لافارس، دونك ما تخافوش يعني هكذا حاجه ما تضيع وحاجه ما تطيشوها. فوالا انا نكملهم ونرجعوا لافارس. دوكا اون فا ديكوري لي مينيارديز تاعنا. انا درت لهم لو شوكولا بلون، درتو مع لو براليني تاع لي زامون تاع اللوز. وهنايا لو شوكولا اولي، شوكولا بالحليب درتها لو براليني تاع الاخر لي نوازيت. فوالا شوفوا دوكا هي يتبان لكم هي جاريه هكذا شويه، مي دوك تجمد، راهي رايحه تجمد. انا هنايا خدمت هذه لاكول باش نلصقوا بها المكسرات نتاعنا. وليو خير من تشريوها، دونك تخدموا حطوا اون كويير مغرفه تاع العشاء غلوكوز مع مغرفه تاع العشاء ماء، حطوهم فوق النار جوست يبداو يغليو، نطفيو عليهم، نتحصلوا على هاد لاكول. هذه هي اللي دوك نلصقوا بها المكسرات تاعنا. خليوها تبرد وخدموا بها. نبداو بسم الله. نبدا بهادو تاع اللوز. هكذا نعطيكم نزيد نحط وحده تاع لي نوازيت. بسم الله. واللي تبقى لكم حطوها دون اون بواط وخبيوها او فريغو. فوالا نزيد شويه هنا. هكذا هاد الحبات تاعي هكذا. دوكا
نهزو هذا لي زاموند. بسم الله. انا لي زاموند تاعي قريتهم شويه. هكذا نلصقو كيما حبيتو. لا ديكوراسيون راح ترجع لكم. نحطو هكا نزيدو نديرو لها لاكول هكذا. باش تجي ميم هكا دون لا بريونس هذيك راح تجي مليحه. فوالا هاهي الحبه هنا ما شاء الله. نزيدو نديرو لي نوازيت هكذا. تحبوا ما ديروش لاكول تحطوها ديريكت كيما تحبوا. هذا سي دي غو شاكان سون غو وكل واحد واش يقدر. تحبوا تقدروا ديروا حبه من فوق برك كيما حبيتو. انا سي سوفيزون هكذا. فوالا لي مينيارديس تاعنا راهم. هاهي هادي دو شوكولا اولي افيك لي نوازيت راهي ما شاء الله. دونك ديروهم ان شاء الله يعجبوكم وما تندموش ان شاء الله. نرجع لكم من بعدها في صحن التقديم. هادو هما لي مينيارديز تاعي بعد ما درت لهم لا ديكوراسيون. فوالا دوكا نحطهم في لي كيسات ونعطهم لكم في صحن التقديم. شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله. شوفوا تاع لي زاموند جاو يهبلوا. دونك حطهم في صحن التقديم ونرجع لكم. فوالا نوتر مينيارديز. فوالا هاي البنات شوفوا كيفاش شكلهم جا باهي ما شاء الله. ان شاء الله ينالوا اعجابكم وتجربوهم وما تندموش وبعتولي النتيجة النهائية. بلا ما تنساو البنات فعلوا الجرس واشتركوا في قناتي على اليوتيوب لي ديليس دو بوتي ليصلكم كل جديد. مع السلامة.